سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إرسات بتحكم كبرات تخطاتلتنا نلومي 10 لكاتيت 2026 زبدالنا لكم زيناتا سعيبك قربيو سناي مكتتال أخيبا حبرة أفريقيا بدو يخننا له كبلو نبرت أديس أبا قليتام كأيح بحري وانت إثيوبيا سلازخونه نواناتاتو مملاسو أيترفنيو تباهيلو أب كل الأوراميا بوحدو 18 ميليشيات تقتيلهم أب السودان بزقات أمامت قاعدة سبع ألبونا فرتي 3 7 تقتيلهم 9 دماء قصيلهم بانكي لمعت أفريقيا نقرن أفريقيا زوعل كتاميتنا 14.5 مليون دولار حاجز أزريقو إردوغان بسنكي تعنا محمد بن زايد عدتنا بإمارات عربة ونزيفو حالتات جوبالاند أبزا كايدو متقعتي لعلى سوسا تقادلتي الشباب قتيلهم أخيبا حبرة أفريقيا بدو يخوننا له كبلو نبرت أديس أبا قليتام أخيبا مرحتي أفريقيا أب معالتاو هيوتنا كبير بدو يخوننا له كبلو استفراليو نبرت تاكتما لومي علت 10 لكاتي الزهابو رئيتو قليتام أب أديس أبا أخيبا مرحت أفريقيا أب زكايد من قدتاتي عطبو مخانو أب زقنزي ناب منبري أبايتوم نمتحيخون ناب سرحهم نمتاو انبزات تأجيمهم كم زحلفو أتوم رئيتو وهابتي نئرسات قليتام بفلاي أب كبابي ጨርቆስን ከባቢውን በመኪና محلافون بمخلكالو معالتاو هيوتم أب كبيت زغطي كوينو كم زحلفة بمتقاس ويزورو أبرهت قبر مسكال سبهلا إيرتراوي تادا أبتي كبابي بمماتن حكمنا كرخبان سرعتك أبرن كم تيز دلي ككايد زي مخالو نبرت تخبابي وسيخو مارديوم بفلاي أب كامبو أسمران كبابيون مرباهتي نمعالتات بمدفو دما أب كبيت جنكي كم زغنيو نبرت تكبابي وسيخم حبيرام أب أديس أبا أخيبا حبرة أفريقيا بزكايدلو محبرة قطباون نتفتات نقدي انبزا كم زهسي أتوم وهابتي حبريتا زهبو حبريتا ملكات أب إثيوبيا بستفالالو مخنيات زنحو إيرتراوي نبعدهم بغليلو كملاسو أي جبارن بمهلاو دما كالب بدهو هيوت يخونم كم زلو بمتقاس أديس أبا نزخونه نباري كاب جيزين مبارا تتقم كم زلا جنزيبا كأيح بحري وانت إثيوبيا سلازخانه نواناتاتو مملاسو عيترفنيو تباهيلو ممهرن تمرامرن بوليتيكاو ساينسن أهجراو زمدناتاتن بروفيسور بروخ هايلو كأيح بحري وانت إثيوبيا سلازخانه ناب أفتق بحري كن ملس علنا قبل كاليتو كأيح بحري نايك أدم كفالن مبوكالن إثيوبيا سلازخانه ناب أفتق بحري كن ملس تاريخاو قديتايو قبل نغازيتا بلاس زهاو مجلس حبيرو هزبن قطبان التهاجر قد محجب استفدت أمجيجاتات كجودة سلزي جبا أفدقة كأيح بحري مركب أزيو أقدس مخانو تقيسو جبزي إثيوبيا أفتق بحري كهلوا مسكورا بتهاجرات ودي تسرح كم زلاز تقص بروفيسور بروخ انتو خانة إثيوبيا نزسان سلات بمبتاخ ناي جزائر سرب حان محاس أب بايتا كسع زسمر كتقصلالو مخانة أسميرلو بروفيسور بروخ إيرتران تسألات إثيوبيا مسجاجر كمخان كتقطبن كاب سامين كسابدو بنزر كابو تقام تحيلتات مدقاف دو كتبلو كم زلوا تحساسيبو أب كل الأوراميا بوحدو 18 ميليشيات تقتيلهم أب كل الأوراميا زوبا أرسي وردا زواي دوغدا أب مونغو ميليشيا أوراميان جنبار حنت أورومون بستفترة جيجت بوحدو 18 أبالات ميليشيا تقتيلهم إذا جيجت حيلتات فدرال منجس إثيوبيا كابتي كبابي موتو ناب سمينو كفال التهاجر مستسجاجرة دحري 4 معلتي زقات أمه مخانو جوهر محمد زركبو مستفالريو تنتنت بوليتيكا أب جتات محبراوي ميديوم صحفو حبريتا يرد سراويت إثيوبيا كابت كباب موت وسعيبو استفترنا يتسطى بارنات التقجت كوسخ مخنيات كم زغانة تقليتو بتوسخي تقادلتو أونج أب كاند صرقيا كاب موجو نابها واساز وسد كم سترايون ازدما دوباو كفال اتهاجر أب زولو كونتات مقعزيان تأتان سكفتاتات فتيرو كم زولو يقلات أب تقجت زقات أما وردان أكوابيون أقاتي مزولو تأقم تأتا حجون انتخون أسكافو كوينو كم زولو يقلات أب زقود داي كاب حيلتات تأتا منقسي وقعو مجلس اكوانتا زي توهبه كلهم زملكتهم أكلات أبتي كباب الزر أزلو جيجت نمنكاي دحنة زيقاتات نمحلاون تعارخ قبرو تقوعيتي قربها الله
ኣብ ሱዳን ብዘጋጠመ መጥቃዕቲ ሰብኣዊ ኣልቦ ነፈርቲ 3 ሰባት ተቐቲሎም 9 ድማ ቆሲሎም ሓይልታት ወሃቢ ቁልጥፍ ደገፍ ኣብ ደቡባዊ ምብራቕ ክፍለ ግዝኣት ሰናር ኣብ ዝርከብ ሆስፒታል አልማዝሙም ብሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ዝፈጸምዎ መጥቃዕቲ ስዒቡ 3 ሰባት ክሞቱን ከለው 7 ድማ ከም ዝቆሰሉ ሓካይም ሱዳን ይገልጹ። እቲ ትማሊ ሰንበት 15 ለካቲት ኣጋምሸት ኣብ ደቡባዊ ምብራቕ ግዝኣት ሰናር ሱዳን ኣብ ዝርከብ ሆስፒታል አልማዝሙም ብሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ሰብ ኣልቦ ነፋሪት ሓደ ሰራሕተኛ ሕክምና ዝርከብዎም 3 ሰባት ከም ዝሞቱን 7 ድማ ከም ዝቆሰሉን ጉጅለ ሕክምና ሎሚ ሰኒ 16 ለካቲት ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ገሊጹ። ትካላት ጥዕና ኢላማ ምግባር ኣብ ልዕሊ ማእከላት ሕክምናን ሰራሕተኛታት ጥዕናን መጥቃዕቲ ምፍጻም ዝኽልክል ኣህጉራዊ ሕግታት ብግልጺ መጥሓስዩ ክብል እቲ ጉጅለ ወሲኹ ገሊጹ። ሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ ብዛዕባ ትፍጻመ ዛጊት ርእይቶ ኣይሃበን ዘሎ። ሰበስልጣን ሱዳንን ትካላት ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላትን ሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ ንሲቪላዊ መሰላጥያታት ኢላማ ይገብር ኣሎ ብምባል ከሲሶም። ውድብ ጥዕና ዓለም ኣብ ክፍለ ሃገር ደቡብ ኮርዶፋን ዝርከባ 3 ትካላት ጥዕና ኢላማ ድሕሪ ምዃነን ስርዓተ ጥዕና ሱዳን ዳግማይ መጥቃዕቲ ወርዶ ከም ዘሎ ብ10 ለካቲት አጠንቂቑ። እዚ ግጭት ሓደ ካብቶም ኣብ ዓለምና ዝኸፉ ቅልውላዋት ጥሜት ዘበገሰ ኮይኑ 10ታት ኣሽሓት ሰባት ዝተቐትሉሉን 13 ሚልዮን ድማ ተመዛቢሎም ኣለዉ። ባንክ ልምዓት ኣፍሪቃ ንቀርን ኣፍሪቃ ዝውዕል 214.5 ሚልዮን ዶላር ሓገዝ ኣጽዲቑ። ጉጅለ ባንክ ልምዓት ኣፍሪቃ ንኣገልግሎት መጓዓዝያ ቀርን ኣፍሪቃ ዝውዕል 214.5 ሚልዮን ዶላር ሓገዝ ከም ዘጽደቐ መርበብ ሓበሬታ ታንዛንያ ታይምስ ዘርግሖ ጸብጻብ ኣመልኪቱ። እቲ ምወላ ኣብ ቀርን ኣፍሪቃ ንግድን ምትእስሳርን ንምዕባይ ዝሕግዝ ዓብዪ ዞባዊ ፕሮጀክት መጓዓዝያ ንምህናጽ ዝዓለመ ኮይኑ እንደውብ ሱዳን፣ ኢትዮጵያ፣ ጅቡቲ ዘራኸብ ከም ዝኾነ እቲ ምንጭ ሓቢሩ። بمسارة زي حدش ناي فاينانس باكيج إثيوبيا 281.5 مليون دولار، جيبوتي 29.1 مليون دولار، دوب السودان دما 1.96 مليون دولار دقف كرهبايان. بتوسع دما كاب مسالتيا دقف مساقر بانكي 1.3 مليون دولار أمريكا كوهابيو. ات بروجكت اب إثيوبيا 67 كيلومتر زنوحاتو فترة اللوت صرقيا مهنات اب جيبوتي زركب صرقيا ديكيل مولود معباي اب دوب السودان حدا قلف صرقيا زملكات اواناو مصنعتات مكياد كمون اب كلتيو إثيوبيان جيبوتن اب ممقابي صرقياتات ممحياش زتقالليو. اتو وفري زوباو نقدي كعبي وزعيتات مقعزيا كقنس بفلاي دما اب زوبا مبرقن قرن افريكان سقرو دباوي قطباوي وحدات كحيل تثبيتي كبار. ات بروجكت صرقيا مستزازمه اب زوبا بوما دوب سودان اب إثيوبيا زوباتات اوروميا عفارن امحران كمون اب كانشولو جيبوتي ديكيل زركبو محبرسبات حويسو اب 30 هاجرات نزنبرو لعلي 1.5 مليون سبات بقطان تزواورن زدقميو. بتوسخ اتبغوسو زوباو قطباوي وحدات نمحيال ممتشاو نقدن معباي كمون أملا مبراق أفريقيا نوي حوان صنحه لمعات المدقاف سعلميو. أبك قدامي معرف نايتي بروجكت المحجي أبك كلتاشن أساد شعتن أساد 9 مليون دولار فاينانس ترخيبو من بارو يفلات. إردوغان بسنكت عنا محمد بن زايد عدتنا بإمارات عرب ونزفو. بريزيدنت تركي رسيب طيب إردوغان لومي سوني 16 لكاتيت ناب إمارات ككايرو تحسيب زنبرا مقشا مس بريزيدنت إمارات الشيخ محمود بن زايد آل نهيان ناي تليفون زرب دحر مكيادو ناب حبرات إمارات عرب كقبروز حسب مقشا ونزيفو مخنيات مقراص مقشا إردوغان بريزيدنت إمارات ناي تعنا صقم سلازقات مخانو تغليصو. بريزيدنت إردوغان ابت ناي تليفون زرب بزعبا كنتات الشيخ محمد زلو سكفتا بمقلاص كحشو بمنا ناي هاجرو مس إمارات عرب زلوا زمدنا صبوق مريحنتان زلوا أقداسنت دقيمو أرقاقيتو. بمخنيات قداي تعنا دما إردوغان نتي نعصرش دشلكاتيت نابو أبو دابي كقبرو تمديبو زنبر عدد كساقاقرو وسينو. سبسلطان تركي كونتات مرحي إمارات عرب مس تمحايشة اتعودت اب كلتيوم ابز طعموم جيزي داقماي كقايد مدب كم زلو قليطام. إذا مدونقواي إردوغان كم أكال نايتي سافيح دبلوماساو عدت ناب إثيوبيا كبتسحون تثبيت ابز قبرلو زل أوانيو. بمسارة دايركتوريت كوميونيكيشن تركي إردوغان بعد ما قدماي مينستر أبي أحمد صباح سولوس 17 لكاتيت نابادي سابا كاتو مدب تتحيزو الله إلو. أب عدد إثيوبيا كلتين حاجرات بركت زبالو كل التعاوس من معاتن سندات متحبار كفرارما تثبيتي كبار.
تركي أب ملاك قرن أفريقيان وشمال عربن دبلوماسيون قطباون تمدوا الناس فحت أب تقصل اللوزل أوان أب سودان زكاة زلم عبالتا زبا غالبو أب زعبي اللوزل أوانيو إردوغان ناب إثيوبيا عدد ككايد زحسب زلو حيلتات جوبالاند أب زكايدو متقعتي لعلي سوسا تقارلتا الشباب تقتيلهم حيلتات تا جوبالاند أب تحت واي جوبا كبابي لاكتا هولا واجيرن 4 معلتات أب زكايدو وتدروا سرحيت لعلسو ساعدوقات الشباب كم استقاتلوا مربب حبيتا هيران أونلاين سبسلطان اتهاجر بمتقاس هكافيلو ايجنسي سلايان تان جوبالاند اتمتقعتي أبتين نووي إوان أبت زوبا كم عرد كوينو كاقلقلس أنحا تسألين بحري زبال أقرب زبوزحو زوبا نزركو بعدوقات إلى ماز قبر مخانو قليسو حيلتات تا جوبالاند ريساتات لعلوات أوبريترات زركبوهم سوساتا قاللتي كم زرخابون أو دما أمريت استقابرو نتوكتي استتصاودو نتوكتي ناوتي مرخبن كالو وتادروا أطوارن كم زحزو حبيرام بتوسخي حيالو مأكلات لوجيستيكس مخزنات أطوارن بومبان زسرحلو بوتاتاتنون كم زعنو قليصام اتبسبب سلطان تا جوبالاند زمرح سرحيت كاب أهقراوان مشارختي ناي أير دقف زرخبو كوينو نتي أبزي قربا أوان أبلع لسيفيلاتن حيلتات تان كفت أمز أنحمد قعتات نتفتون مزراق زعلميو بريزيدنت جوبالاند أحمد محمد إسلام ماديبو نتسرحيت بمنقاد عدوقات كابتي زوبا كساب زدفو وتدراو تساقطي كغط المخانو قليتو كبرات تلتنان لو بيزبلنا يم زيناتات ازم كتكاتات لوم صنحكم يم نيروم صباح بخالقوت زيناتات كسام راخب سلام